انتيغراسيون دو سيغتان فونكسيون ايغاسيونيل. يعني شنو؟ يعني مثلا غنمشي نحسب دي زانتيغرال ديال لي فونكسيون ايغاسيونيل. مثلا واحد لا فونكسيون تكتب بهذا الشكل. شنو هي فونكسيون راسيونيل؟ مثلا تكتب بهذا الشكل، مثلا كاين فيها راسين اكس زائد واحد، وهنا واحد اكس، ولا مثلا اف دو اكس تساوي هي مثلا واحد اكس زائد اكس ناقص واحد لاكس زائد واحد، ولا اف دو اكس تساوي مثلا هي اكس زائد راسين اكس زائد واحد، ولا مثلا اف دو اكس تساوي مثلا راسين اكس كاري ساغ راسين اكس ضغط 3 زائد راسين اكس ضغط 5 مثلا اكسيتيرا. هادو هما لي فونكسيون ايغاسيونيل يعني كاين راسين. دابا غنشوفو انتيغراسيون دو سيغتان فونكسيون ايغاسيونيل، يعني كيفاش غنحسبو لانتيغرال ديال هاد لي فونكسيون. سا مارش. دابا غنشوفو واحد لو تيب سبيسيفيك ديال لي فونكسيون اللي غنحسبو لي زانتيغرال ديالو. قالك سوا l'intégral ديال واحد لا غولاسيون جماليه x وغاسين x d'ordre n à la puissance m وغاسين x d'ordre q à la puissance p jusqu'à غاسين x d'ordre s à la puissance r d de x. ولا تنقدر نكتب على الشكل l'intégral ديال واحد لا غولاسيون جماليه x و x à la puissance m sur n و x à la puissance p sur q jusqu'à x à la puissance r sur s. غير هادو كتبتهم بهذا الشكل. صافي. وقالك و ار ايت فراكسيون راسيونيل. هاد لا غولاسيون لي جماليه، هاد لي زارغيمون سي فراكسيون راسيونيل، يعني كسر فيه هاد لي زارغيمون هنا وهنا. مثلا نشوفوا هاد ليكزومبل، هادو لي زيكزومبل عندنا هنايا. كاين هنايا هانتا فراكسيون غاس كسر وفي غاسين اكس دوغ 2 غاسين اكس دوغ 3 مثلا هنايا. دونك هادي هي تعني اون فراكسيون راسيونيل دو سي زارغيمون، يعني فراكسيون راسيونيل في هاد لي زارغيمون. صافي. كيفاش غنديرو تنخرجوا هاد الانتيغرال؟ قالك سوا كالو دينوميناتور كومون دو توت لي فراكسيون اكسبوزون دو اكس. تنمشيو نقلبوا على المقام واحد ديال كاع لي فراكسيون اكسبوزون دو اكس. هانتا هذا فراكسيون اكسبوزون دو اكس، وهذا فراكسيون اكسبوزون دو اكس، هذا فراكسيون اكسبوزون دو اكس. هاد لي فراكسيون هنا كاين ان في المقام وهنا كاين كي جيسكا اس. تنقلب على المقام موحد ما بين هاد المقامات نسميوه كا. الوغ قالك سوا كالو دينوميناتور كومون دو توت لي فراكسيون اكسبوزون دو اكس ام سور ان بي سور اكسيتيرا. الوغ اون في لو شونجمون دو فاريابل سويفون y يلا غاسين اكس دوردر ك. ça marche. هذاك باش نقلبوا على المقام موحد هو ك باش نبوزيو y هي غاسين اكس دوردر ك افيك ك ابارتيان ان سوف 0 1. علاش ك ابارتيان ان سوف 0 1؟ علاش ما خرجش يساوي 0؟ عشان انا لا بوزيت y هي غاسين اكس دوردر ك. دونك اكس تساوي هي نقدر نكتب على الشكل واحد لا ك. اول حاجه ما خصنيش نقسم على شي حاجه تساوي 0، دونك خاص تكون ك ديفيرون دو 0. دونك il faut que ك ديفيرون دو 0 هادي بانت. بقات علاش ك ديفيرون دو واحد؟ حيت الا كانت كتساوي واحد سي ك ايكال واحد، سي ك ايكال واحد اش غتجيني y ايكال اكس. سي با لا بين فيغ شونجمون دو فاريابل. y غتولي اكس بحال ماشي ما درتو، غير انا سميت سميه اخرى. ولا سميت y ايكال اكس. دوطخ بار الا كانت ك ايكال واحد هنايا كاين مقام واحد ما بين هاد لي دوميناتور ايكال واحد، يعني باش نلقى واحد خاص هاد ان و كي و اس يساوي واحد. ولا يساوي واحد الوغ هاد لا غولاسيون تولي اون فراكسيون وفيها هاد لي زيكس على بويسونس، يعني غتولي بولينوم سي بولينوم. يعني ندير ديكومبوزيسيون مينيموم سامبل ونخرج راسي طلع داكشي ساهل. دونك سي با لا بين دير شونجمون دو فاريابل. دونك خاص تكون ك ابارتيان ان سور 0 و 1. ابارتيان ان علاش؟ حيت هنايا الا كانت هاد ك كانت نيجاتيف، كانت هاد ك نيجاتيف نهبطها تحت. الا كانت غاسين كانت اكس على بويسونس ان سور ك و ك نيجاتيف نقدر نهبطها هنا، سي ك نيجاتيف نقدر نهبطها هنا. غتولي تساوي واحد على اكس على بويسونس موان ان سور نهبطها وغتولي لي بوزيتيف. صافي مارش. دونك الا كانت نيجاتيف نهبطها تولي بوزيتيف. دونك خاصك تكون ابارتيان ان. الوغ دابا علاش خشارينا هاد الشونجمون دو فاريابل بالضبط؟ حنا غنخدمو بيه ولكن مليش خشاريناه من جاتنا الفكره. الا جينا شفنا هنايا عندنا 1 سي راسين اكس دوردر 2، عندنا 1 سي راسين اكس دوردر 3. انا غيبان لي هاد الانتيغرال اش غنمشي ندير؟ غنمشي ناخد راسين اكس هو في دو اكس. نمشي ناخد في دو اكس شونجمون دو فاريابل ديالي هي راسين اكس. تجفيريفي لي كونديسيون غنحسب حساباتي في الاخر ما غنخرجش. علاش؟ حيت كاين غاسين اكس دوردر 3 هنايا. وغادي نمشي عاوتاني نعاود نحسب وناخد في دو اكس هي غاسين اكس دوغ 3. ثاني غنحسب حساباتي ما تخرجناش حيت كاين غاسين اكس دوغ 2. الوغ هنا لا ميثود اللي غتسلكني فيهم لي دو. اجي علاش ما نقلبش انا على شي غاسين مشترك ما بين هادي وهادي؟ انا عارف بان غاسين اكس شنا هي اكس على بويسونس ان دومي، وغاسين اكس دوغ 3 شنا هي اكس على بويسونس ان تيير.
باش ما نمشيش نقلب على شي حاجه مشتركه. باش نقلب على شي حاجه مشتركه خصني واحد المقامات ما بين واحد لجوج واحد ثلاثه. مقام واحد ما بين جوج ثلاثه هو 6. دونك اكس على بويسونس هنايا 6. باش نلقى 6 خصني نضرب في 3 هنا، وهنا هو 6. باش نلقى 6 خصني نضرب في جوج. صا مارش. الوغ انا عارف بان هادي تكتب على شكل 1 على 6 لو على بويسونس 3، وهادي تكتب على شكل اكس على بويسونس 1 على 6 لو كاري. دونك هذه هي غاسين اكس دوغ 6 على بويسونس 3، وهذه هي غاسين اكس دوغ 6 لو كاري. Ça marche. Donc هنا ستارتيش نكتب غاسين اكس كوم غاسين اكس دوغ 6 على بويسونس 3 وغاسين اكس دوغ 3 كوم غاسين اكس دوغ 6 على بويسونس 2. يعني لقيت شي غاسين مشترك بيناتهم. تنجي تناخد اون بوز في دو اكس ايكال غاسين اكس دوغ 6 فهاد ليكزومبل. صا مارش. هنا دابا غيسلكني علاش؟ حيت شي حاجه مشترك ما بين لي دو. وهاد 6 من جات هي المقام واحد ما بين جوج ثلاثه. هادشي علاش جينا نكتبوا كالو دو ناتور كومان دو توت لي فراكسيون. تناخد المقام واحد ديال هاد لي فراكسيون، وهذاك مقام واحد تناخدو هو هنا. تندير ايكغي ايكالا غاسين اكس دوغ داك. صا مارش. دونك اونسويت دابا الا خدنا في دو اكس هي غاسين اكس دوغ داك. واش تيفيريفي لي كونديسيون كالكو سوا اكس خاص يكون اكس اول حاجه، خاص يكون اكس بوزيتيف. واش تيفيريفي لي كونديسيون؟ شنو هما لي كونديسيون؟ خاص تكون في دو كلاس سي 1. ثاني حاجه تكون ستريكتوم مونوطون. هذه هي في دو اكس ايكال غاسين اكس دوغ داك. لا ديريفي ديالها كالكو سوا اكس بلس ستريكتوم زيرو. شنو هي لا ديريفي؟ في بريم دو اكس شحال تساوي؟ انا عارف بان لا ديريفي ديال اف على بويسونس بي شحال تساوي بي فوا اف بريم فوا اف على بويسونس بي موان 1 ياك. دونك لا ديريفي ديال هذه نقدر نكتب على شكل اكس على بويسونس 1 سيرك. دونك لا ديريفي ديال في بريم، دونك لا ديريفي ديال في اكس شحال تساوي؟ دونك هي واحد لك غتهبط فوا اكس على بويسونس واحد لك ناقص واحد، ولا ديريفي ديال اكس هي واحد. دونك هذه هي واحد لك، هذه هي اكس على بويسونس واحد ناقص ك واحد ناقص ك على ك. ولكن انا عارف واحد الحاجه. شنو هي؟ عارف بان ك كي دايره. انا عارف بان ك سبيريور ستريكتومون واحد. الا كان ك سبيريور ستريكتومون واحد الوغ موان ك انفيريور ستريكتومون ناقص واحد. شوف كيف هنا بان موان ك كي دايره انفيريور ستريكتومون زيرو نيجاتيف. ولا كانت نيجاتيف انا هبطت تحت ولي بوزيتيف. دونك ان سيغ ك غتجيني هنايا واحد على اكس نعمل واحد موان زا حتى هبط تحت ونقلب الحيده. دونك غتجيني ك موان زا سيغ كموان زا سيغ. دونك هادي تساوي واحد لك، هادي واحد ل اكس على بويسونس واحد ل اكس على بويسونس شنو هي هادي غاسين ك على بويسونس ك موان زا. Ça marche. Donc هذه هي لا ديريفي. alors est-ce que في دو كلاس سي 1 في دو est-ce que في كونتيني؟ وي كونتيني. دونك في دو كلاس سي 0. هاي دو كلاس سي 0. est-ce que لا ديريفي بروميير اكزيست؟ هاي اكزيست. هاد لا ديريفي كونتيني كيلكو سوا اكس بلس ستريكتومون زيرو. دونك في دو كلاس سي 1. ثاني حاجه هاد لا ديريفي ستريكتومون بوزيتيف. هاد لا ديريفي ستريكتومون بوزيتيف كيلكو سوا اكس بلس ستريكتومون زيرو. alors في اي ستريكتومون كرواسونس. دونك d'après هاد لي دو كونديسيون لقيت بان في اي دو كلاس سي 1 اي ستريكتومون مونوطون. ça marche strictement croissant. دونك هاد الشونجمون دو فاريابل ça marche pour هاد لي زانتيغرال دو سو تيب لا. الا كان تكتب على شكل اون فراكسيون فيها غاسين اكس دوغ 1 على بويسونس 1 غاسين اكس دوغ كي على بويسونس بي جيسكا غاسين اكس دوغ اس على بويسونس ار. دونك ندوزو لي زيكزامبل. Alors, on a l'exemple I1, l'intégrale entre 1,64 ديال شنو 1 سي راسين x دوغ 2. هنا راه جوج ما تكتبش معروف هادي في راسين 2 ما تنكتبوهاش تكون جوج ما تنكتبوهاش زائد راسين x دوغ 3 ديال x. الوغ دابا شونجمون الفاريابل اللي غندير شنو هو؟ اول حاجه غندير تنقلب على المقام واحد ما بين واحد ل جوج واحد ل 3. مقام واحد ما بين جوج واحد ل جوج واحد ل 3 هي 6. دونك اون بوز ديريكتومون. دونك اون بوز y ايكال راسين x دوغ 6. في انا عارف بان لا بوزيت غاسين اكس دوغ ك راسين بيجيكسيون حيت فيريفيت لي كونديسيون لقيتها بان دو كلاس سي 1 اي ستريكتوم مونوطون دونك سين بيجيكسيون. الوغ نمشي نقلب الداله العكسيه. دونك اكس تساوي y 6. الوغ غنولي نخدم انا دابا بهادي ما نبقاش نخدم بهادي غادي نخدم بهادي. الوغ اوليو ديال نمشي نقلب على الانتيغرال نكتب الانتيغرال اف دو اكس دي دو اكس كوم الانتيغرال ديال جي ديال في دو اكس في بريم دو اكس دي دو اكس. نبقى نضيع في الوقت.
ديريكتومون دابا انا غنكتب الانتيغرال باش نلقى هادي تساوي هي جي دو ايكغيك دي دو ايكغيك. دونك ديريكتومون غنولي ندوز من هنا ديريكتومون حيت انا عارف اي انتيغرال بحال هاد الشكل فيه لي غاسين اكس دوغ ان على بويسونس ان، اي انتيغرال بحال تندير ليه الشونجمون دو فاريابل ايكغيك على غاسين اكس دوغ كا. هنا عندنا هي 6 صافي. ندير هذه اول ايطاب. ثاني ايطاب باش ندير تمشي شوف وليو حنا كنا تنمشيو نديرو دي دو ايكغيك تتساوي نكتبو دي دو اكس نمشيو نديريفو هادي. دابا غنديري في هادي نكتب دي دو اكس تتساوي دي دو ايكغيك. نمشي نديري في 6 ايكغيك على بويسونس 6 غاش تعطيني 6 ايكغيك 5. دونك غنخدم انا بهادي وهادي دابا. كاينه ثالث ايطاب كاين لي بور اكس من تيفاري من 1 جيسكا 64. الوغ ايكغيك من غتفاري من غاسين 1 غنعوض اكس 1 غتجيني غاسين 1 هي 1 جيسكا غاسين 64 دوغ 6 و 64 راه هي 2 على بويسونس 6 و 6 مع 6 غتمشي غتبقى 2. ها هي اللي ما عرفهاش الخوت، ها هي اللي ما عرفهاش الخوت. عندك 64 على بويسونس 6 هي 2 على بويسونس 6 دونك هادي 2 على بويسونس 6 هي 2 صافي. دونك غتفاري ايكغيك من 1 جيسكا 2. الوغ نجي للانتيغرال ديالي وندير اي 1 تتساوي ما يبقاش يبان لي حس اكس. لقيت اكس رومبلاسي بايكغيك على بويسونس 6 لقيت دي دو اكس رومبلاسي ب 6 ايكغيك 5 دي دو ايكغيك صافي. لي بور غنرومبلاسيهم ب 1 جيسكا 2 دونك غتجيني هي 1 غاسين اكس دوغ 2 اكس باش غنرومبلاسي ايكغيك 6 مابقاش يبان لي حس اكس زائد غاسين دوغ 3 اكس شناهي باش غنرومبلاسي ايكغيك 6 دي دو اكس غنرومبلاسي ب 6 ايكغيك 5 دي دو ايكغيك. الوغ دابا نبدا نسامبليفي. هادي الانتيغرال تخان هي 2 هادي غاسين ايكغيك على بويسونس 6 دوغ 2 هادي ايكغيك 3 ماشي الخوت غنكتبها لكم هنايا. عندك غاسين ايكغيك 6 دوغ 2 اللي مبانش لي هادي هي ايكغيك على بويسونس 6 دوغ 2 هادي ايكغيك 3 صافي. ايكغيك 3 هادي ميم شوز هادي هي ايكغيك على بويسونس 6 3 هي ايكغيك 2 زي ايكغيك 2. اونسويت هادي هي 6 ايكغيك 5 دي دو ايكغيك وغادي نحتاجوها. هنايا نجيو تشوفو كاينه ايكغيك 3 هنا ايكغيك كاري. دابا الحساب هادي ها الانتيغرال كان عندي المره الاولى في شكل دابا طاح ليا في انفراكسيون راسيونيل. انفراكسيون راسيونيل ساهله غادي نحسبها ما لقيتش صعيبه ندير ديكومبوزيسيون لي سامبل. اول حاجه شنشوف هنايا عندي الدوغري ديال اكبر من هذا وعندي بعدا ايكغيك كاري هنايا غنعمل بها باش نسامبليفي بها تولي الانتيغرال اونتر 1 هي 2 الا عملت بايكغيك كاري تجيني ايكغيك كاري عامل ايكغيك زائد 1 هنا غتجيني 6 ايكغيك 6 ايكغيك 5 دي دو ايكغيك. دونك غتبقى ليا هي 6 نخرج على برا تجيني 1 انتيغرال 1 2 غتجيني هي ايكغيك زائد 1 وهنا غتجيني هي ايكغيك 3 دي دو ايكغيك. دونك شنشوف دابا شنشوف الدوغري ديال هذا مع هذا الدوغري ديال هذا كبر من هذه. الوغ اش غندير غادي نمشي نشد هاد البولينوم ونقسمو على هذه. الوغ ندير لا ديفيزيون قريبه من 7 باغ 7. انا مبغيتش ندير ديفيزيون قريبه انا عارف ديجا بان ايكغيك 3 زائد 1 تتساوي هي ايكغيك زائد 1. عارف بان ايكغيك 3 زائد 1 لا غاسين ديال هذه هي ناقص 1. عارف بان ناقص 1 على بويسونس 3 زائد 1 تتساوي 0. دونك هذه لا غاسين دونك تتقبل القسمه على ايكغيك زائد 1 دونك هي تتساوي هي ايكغيك زائد 1 فوا ايكغيك كاري. هذه من مطابق اغلبيه عارفها سمونتيتي غوماركابل. دونك هي ايكغيك كاري ناقص ايكغيك زائد 1. الوغ تكافي ان ايكغيك 3 واش تتساوي هي ايكغيك زائد 1 فوا ايكغيك كاري ناقص ايكغيك زائد 1 وندي واحد جهه اخرى هي ناقص 1. دونك غنخدم بهادي هي غنجي رومبلاسي هنايا غتجيني اي 1 تتساوي غتجيني اي 1 تتساوي واخا هادي كنت حسني نكتبها هنايا ولكن ساباس غتجيني اي 1 تتساوي هي 6 لانتيغرال اونتر 1 هي 2 دو كوا ايكغيك على بويسونس 3 غنرومبلاسيها باغ ايكغيك بليس 1 فوا ايكغيك كاري فوا ايكغيك كاري ناقص ايكغيك زائد 1 ناقص داك الواحد على ايكغيك زائد 1. دابا الحساب هاد صافي. دابا من هنا لو بيت ديال هاد الانتيغرال هو كيفاش ندوز من هنا حتى لهنا صافي. هادشي خاصك تكون عارف وانت ديرو بوحدك. الوغ هنايا اش كاين دير ايكغيك دونك غنسامبليفي هاديك مع هاديك كتبقى الانتيغرال اونتر 1 2 نسامبليفي هادي مع هادي تبقى لي ايكغيك كاري موان ايكغيك زائد 1 وهنا تبقى لي ناقص 1 على ايكغيك زائد 1 دير ايكغيك صافي. الوغ دابا الانتيغرال ساهل. دونك هي 6 شنو هي البريميتيف ديال ايكغيك بويسونس 2 هي ايكغيك بويسونس 3 سي 3 دونك هي 1 سي 3 ايكغيك بويسونس 3. شنو هي البريميتيف ديال ايكغيك هي ايكغيك كاري سي 2 دونك ناقص 1 ل 2
إكغيك كاري. شنو بريميتيف ديال واحد زائد إكغيك. وشنو بريميتيف ديال واحد إكغيك زائد واحد؟ دونك غادي تسمى غير كل إلان، دونك ناقص الفالور أبسولي ديال إلان ناقص إلان ديال الفالور أبسولي ديال إكغيك زائد واحد. وأنا عارف بأن إكغيك أونتخ واحد و جوج، دونك إلا زدت عليها واحد غتولي أونتخ جوج تلاتة، دونك ديما موجبة غير نحيد الفالور أبسولي ديال إكغيك زائد واحد أونتخ شنو؟ أونتخ أن و دو. دونك غنمشي نعوض بدو، غتجيني جوج القسم تلاتة تجيني 8 على 3 ناقص جوج كاري هي 4 على جوج زائد جوج ناقص إلان ديال جوج زائد واحد هي 3 ناقص غنعوض بواحد هنايا غتجيني هي 1 على 3 ناقص 1 على جوج ناقص على جوج زائد واحد ناقص إلان ديال جوج. هنا هاد القوس هو غيتسد هنا، هذا راه داخل مع هذا غادي نسد. الوغ غنحسب هادشي شحال غنلقى، غادي نلقى 11 زائد 6 إلان ديال 2 سيغ 3. دونك هادي هي لا سوليسيون فينال، هادي هي إي.